السلام عليكم الاخوان، كيف ما كتشوفوا هنايا حنا مشارجين دابا السلعة، نزرعوا فلفله ان شاء الله يا ربي. طلبوا من الله التيسير ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نديو هاد البركة ونوليو نرجعوا البركة الاخرى عاوتاني حتى نساليو ان شاء الله يا ربي. وحنا غاديين شوية بشوية الاخوان. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا الاخوان، الحمد لله بدينا كنحطوا الزريعه ديالنا، بدينا كنحطوا فلفله. الله يوفقنا ويوفق الجميع ان شاء الله يا ربي. شوف الحطه كيفاش كدير، تقريبا 30 سنتيم ما بين الوحدة والوحدة، حتى ل 25 سنتيم ما بين الوحدة والوحدة، ما بين الشتله والشتله. وانت انا غير كنحط اللي كيزرع هو اللي كيقاد الزريعه في ال maximum. غادي ضربه ضربه ان شاء الله. غادي نوريكم طريقه التزريع كيفاش غادي تكون في النهاية ان شاء الله يا ربي. انا دابا غادي شوية بشوية. كيف ما كتشوفوا les racines ديالها تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن كيفاش راهم دايرين، يعني كتبين لك الزريعه في احسن الاحوال تبارك الله ما شاء الله. واحسن نقله هي تكون صغيرة بحال هكا، يكونوا الشتلات صغارين بحال هكا. une fois كتحطها في الارض كتشبر. كيف ما كتشوفوا معنا هنا الاخوان، راني بديت كنزرع دابا، يعني احتراما الناس اللي ما كيبغيوش يبانوا، كنحاول انني انا نحاول نقوم بجميع المعلومات اللي نحطهم لكم في الفيديو. كيف ما كتشوفوا هي الطريقة ديال الزريع ساهله بزاف، خصك غير تكون خفيف في الزريع، امور سهلة. دابا الماء راه مطلوق باش الارض كتكون لينه رطبه، كتجيك سهلة في الزريع وكل شيء. هادشي اللي كاين الاخوان. هذه الزريع ديال الفلفله كيكون بحال هاد الطريقة هذه، يعني طريقه سهلة بزاف كاع. شوف الارض رطبه، الماء ما كنحبسوش عليها حتى كنساليو على حسب الزريع. شفنا الماء كثير راه كنحبسو. كيف ما كتشوفوا هنايا الاخوان، حنا بدينا كنزرعوا الفلفله. هاي تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني بزاف الناس كيسولونا على الوقت ديال الفلفله واش مازال ولا لا. يلا دابا غرسناها دابا كيف ما كتشوفوا حنا خدامين فيها ان شاء الله. بالنسبة للمسافه هانتوما كتشوفوا، بالنسبة للمسافه هانتوما كتشوفوا تقريبا واحد 30 سنتيم، يعني ما كناخذوا لا عبار لا والو، غير كنحطوا عيننا ميزاننا وصافي. 30 سنتيم، بعض المرات 30 و15 على حسب كما كتشوفوها. اللهم بارك. هادشي اللي كاين الاخوان. الامور راها غادا كتنضى شوية بشوية، رغم انه الجو كما كتشوفوا الحمد لله الجو صفا، ما بقاش هذاك الجو اللي كتعرفوا صافي. وعاوتاني كاين الشجر ديال l'avocat هنايا، عاوتاني غادي نحاولوا اننا غادي يحاول يدرق عليها شوية، ما غاديش يكون يصور فيها البرد بزاف. هادشي اللي كاين الاخوان، والله يوفق الجميع ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هذه هي الطريقة ديال الزريع ديالها، كتكون في هذا ال maximum القرب ديالها بحال هكايا، وما بين الخط والخط راه كاين اللي كيدير متر 20، كاين اللي كيدير متر 30، كاين اللي كيدير متر 40، على حسب كل واحد وشنو كيدير ما بين الخط والخط. وما بين الشتله والشتله راكم عارفين، من الاحسن الانسان يدير 30 سنتيم. تحية للجميع.